مالك راح تلقى عالسواتر بطل ايراني، ابو مهدي تسلح المعارك راح تلقى عالسواتر بطل ايراني، رغما عن اللي راجع للعراق يطيح، رغما عن اللي راد من العراق يطيح، بيكم عالي ظل ومرتفع شاني، سلاما يا ابو مهدي ومن قلب معلوم، سلاما يا ابو مهدي او من قلب معلوم، او سلاما للبطل قاسم سليماني، او سلاما للبطل قاسم سليماني. قاسم سليماني اسمع، قاسم سليماني اسمع، او يا ابو مهدي المهندس، قاسم سليماني اسمع، او يا ابو مهدي المهندس، راح اظل اذكركم اني، ايش ما اطب واقرا مجلس، واجب على الدنيا كلها تحترم دمكم تقدس. قاسم سليماني اسمع، يا ابو مهدي المهندس، راح اظل اذكركم اني، ايش ما اطب واقرا مجلس،